السلام عليكم متابعي قناة استفد. اشترك الآن عبر الزر الأحمر وفعل الجرس. شكرا لك. اقضي على السعال مع شراب الثوم والبصل. يحتوي كل من البصل والثوم على مضادات حيوية وخصائص مضادة للالتهابات التي تساعد على طرد البلغم وتخفيف من حدة السعال. فالسعال هو من الأمراض المزعجة والغير المريحة التي تحدث عندما يكتشف الجهاز المناعي الفيروسات والبكتيريا في المسالك التنفسية. إنها آلية الدفاع، حيث أن طرد الهواء من الرئتين يتيح لنا التخلص من الجراثيم التي تضر بصحتنا. بشكل عام، يأتي السعال بسبب إنتاج البلغم المفرط والزكام والتهاب الحلق، كما أن السعال هو من العوارض الشائعة للإنفلونزا ونزلات البرد، وغالبا ما يصاحبه صداع والشعور بالضيق العام. والخبر السار أنه يمكنك التخلص من السعال وتعزيز جهاز المناعة وتسريع عملية الانتعاش مع علاج طبيعي 100%، وهو شراب البصل والثوم. شراب البصل والثوم هو علاج قديم له خصائص مضادات حيوية. عند تناوله، تركيزه العالي من العوامل المضادة للالتهابات ومضاد للفيروسات يجعله فعال لتطهير المسالك التنفسية خلال نزلات البرد والإنفلونزا. كل من البصل والثوم غني في مادة تعرف باسم الأليسين التي تعطي آثار طبية قوية جدا. فما هي فوائد البصل لمكافحة السعال؟ البصل هو من الخضروات الأكثر استخداما في فن الطهي. هذا ليس فقط بسبب نكهته التي يضيفها للأطباق، ولكن أيضا بسبب قيمته الغذائية العالية المفيدة للصحة. البصل هو مصدر هام للفيتامينات والمعادن ومضادات الأكسدة، يساعد على تقوية جهاز المناعة وإزالة السموم من الجسم. بالإضافة إلى ذلك، مركبات الكبريت الموجودة في البصل هي عبارة عن مضادات حيوية قوية ومضادة للالتهابات، مما يجعلها مثالية لعلاج الأمراض الناجمة عن الفيروسات والبكتيريا، وفعالة في علاج السعال وطرد البلغم. ما هي فوائد الثوم لمكافحة السعال؟ من المعروف أن الثوم يتميز بنكهته الحادة وخصائصه الغذائية وآثاره المضادة للالتهابات التي تساعد على القضاء على الجراثيم التي تسبب السعال، كما أنه يساعد على تطهير المسالك التنفسية والحد من الالتهاب. وبالإضافة إلى ذلك، فإنه يساعد أيضا على تعزيز جهاز المناعة عن طريق زيادة إنتاج الأجسام المضادة التي تدمر الفيروسات والبكتيريا. طريقة إعداد شراب البصل والثوم. شراب البصل والثوم الدافئ هو وصفة سهلة جدا، وعلى عكس المنتجات التجارية الأخرى للسعال فإنه لا يسبب أي آثار جانبية غير مرغوب فيها. المكونات: كوبين من الماء 500 ملل، نصف بصلة متوسطة، رأسين من الثوم. طريقة التحضير: ضع كوبين من الماء في وعاء إلى أن يغلى على نار متوسطة. قطع البصل والثوم إلى شرائح، وعندما يغلى الماء أضف شرائح البصل والثوم ودع الخليط على نار لمدة 5 دقائق. بعد تصفيته يمكنك شربه بالهناء والشفاء. كرر شربه 3 أو 4 مرات في اليوم، وهذا يتوقف على شدة الأعراض، إلا أن الخبراء نصحوا بإعداد عصير البصل يوميا حتى لا تتكون فيه البكتيريا والجراثيم. في النهاية، نسأل الله لنا ولكم العفو والعافية.